السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أهلا وسهلا بكم في قناة عزيز. إذا اليوم غنصحو زعما ديال أناليز كيستيونير ديال السنة 2019 2019. الدوغي هي ساعة ونص. سيسيون راتراباج. بروف هي الخيار. دونك غنجيو لهاد كيستيون الأولى واحد. دون شاك كيستيون كلشي اون سول، قالك اون سول يعني اون فوا. يعني دابا غنناقشو طريقة ديال الإجابة وبسرعة. المهم غنجاوب أنا على هادشي كامل وصافي. دونك قالك اون سول ريبونس جوست، يعني على الأقل تعرف وحدة فيهم راسها، على الأقل تعرف وحدة. اوكي، إذا بالنسبة للكيستيون الأول، si la série ديال UN et série ديال VN diverge, alors la série ديال UN زائد VN diverge. إذا من هذا المنطلق طبعا هو عندنا A B و C و D و E، يعني كلهم كيتحدثوا على نفس الموضوع ما عدا F اللي هي وكان السيكسيون نيت جوست. إذا كلهم كيتحدثوا على نفس الموضوع، إذا كانت هذه كونفيرج وهذه ديفيرج، لا الصوم ديالهم اش غتكون. دونك بالنسبة للكور اش كيقول؟ بالنسبة للكور كيقول لي إلا عندك السيري مثلا UN هكا وعندك السيري ديال VN، دونك السيري ديال UN نديرو جدول بحال هكا UN بلس VN اش غتكون. دونك نحطو يعني الحالة الرئيسية. عندك هنا كونفيرج وعندك هنا حتى هو كونفيرج، الوغ هادي غتكون كونفيرج حسب الكور طبعا. كانت عندك هنا كونفيرج وهنا ديفيرج، اذا هنا غتكون ديفيرج. كانت عندك هنا ديفيرج وهنا ديفيرج، الوغ هنا غتكون غير معروفة. يعني تقدر تكون كونفيرج تقدر تكون ديفيرج، يعني كاين واحد بروبابيليتي تكون كونفيرج او لا تكون ديفيرج. دونك اذا نقارنوا الحاله اللي غتوافق لينا مع هاد الحالات. عندك يو ان في ان ديفيرج، بجوجهم ديفيرج، يعني تقدر تكون كونفيرج تقدر تكون ديفيرج. اش قالك هنا؟ قالك الوغ يو ان في ان اي ديفيرج، قالك الوغ هذه ديفيرج، يعني هذه امبليكي انها ديفيرج. نو، كان واحد بروبابيليتي انها تكون كونفيرج، يعني نفس يعني 50% تكون كونفيرج ولا تكون ديفيرج على حسب لي فونكسيون. دونك خطأ. si il est n et v est n divergent، يعني نفس الشيء تقريبا، الوغ لا الصوم ديالهم كونفيرج، يعني بنفس الطريقة قال لك كونفيرج لا تقدر تكون ديفيرج. دونك هذه خطأ، ماشي بالضرورة كونفيرج، يعني ماشي هادي امبليك هادي، نو هادي امبليك انه تقدر تكون يا كونفيرج يا ديفيرج، ماشي تقدر تكون وحده فيهم بالضبط. دونك سي هادي كونفيرج والاخرى ديفيرج، دونك هادي الحاله اذا غتكون هادي ديفيرج، هادو غيكونوا كونفيرج، دونك الصوم ديالهم غتكون كونفيرج. نو عندنا هنا ديفيرج. دونك حتى هادي خطا. سي اولي ان كونفيرج وهادي ديفيرج، يعني نفس الحاله طبعا، الوغ هادو يكونوا ديفيرج، اذا هادي هي الصحيحه. ثم بنفس الطريقه اذا كان هادي بلس هادي كونفيرج، عندنا جوج حالات، هي هادي هي هادي، يعني كان الصوم كونفيرج عندنا جوج حالات، هي هادي هي هادي، الوغ هادي هي هادي هما كونفيرج، يعني بالضروره خاص تكون هادي كونفيرج حتى هادي كونفيرج باش يكون هاد لا الصوم ديالهم كونفيرج. لا يعني يقدر يكونوا بجوجهم ديفيرج كحاله اخرى، يقدر يكون بجوجهم ديفيرج وتكون لا الصوم ديالهم كونفيرج. نتمنى تكون هادشي واضح. كيستيون نيميرو 2. ثانيا سي ليميت، المهم اختيار بدون هاد الشيء بدون كيستيون، يعني اختار الجواب الصحيح والسليم. وكاين ا بي سي دي او اف، ستة ديال ريبونس. اذا
اسهل طريقه باش تجاوب هنايا قالك سو بونسي جوست هي تعرف على وحده فيهم تاكد منها انها صحيحه. هذه هي اسهل طريقه. اذا كتقلب على الصحه وما متلقاش وحده راه صحيحه، تلقاش وحده يعني سبق ليك شفتيها في الكور ولا شي حاجه متاكد منها انها صحيحه. دونك هذا بالنسبه للبروميير كيستيون. دوزيام كيستيون، سي ليميت ديال يو ان كتساوي زيرو الوغ هادي كونفيرج. لا، هاد الليميت ديال يو ان كتساوي زيرو يعني هو شرط اولي فقط، ماشي شرط ماشي شرط رئيسي باش تكون كونفيرج. خاص هذا وخاص نتاكد بطرق اخرى بحال السيري ديال السيري دو رايمان، السيري دو داك الاخر شكون عقل على سميتهم، ولا تاكد بالطريقه طريقه نيت ديال ريمان واقيلا سميتها ريمان و ديال كلشي. هذوك الجوج اللي كاينين، ديك جذر ان وديك ديال ا ان بلس ان على ا ان. هذوك الطرق باش تاكد منها كونفيرج او لا ديفيرج، يعني هذا كيبقى على شرط اولي ماشي شرط اساسي. دونك هذه خطا. سي الي ان كونفيرج الوغ هادي كونفيرج. قالك الا كانت هادي كونفيرج الوغ هادي كونفيرج. صراحه الله الا كانت هادي كونفيرج غتكون هادي ديفيرج. المهم مثال يعني كاع صعبت عليكم الدنيا وما عرفت شنو كاع بقى خذوا مثال، خذوا سيري كونفيرج. عندنا هادي كونفيرج. ناخذ السيري ديال واحد على اكس كاري هي السيري دو رايمان طبعا. اذا هادي كنعرفوا عليها انها كونفيرج. اذا غنديروا دابا واحد على يو ان شنو هي واحد على هنا ماشي اكس، هنا واحد على ان كاري. واحد على يو ان هي واحد على ان كاري هي ان كاري. اذا عندنا السيري ديال ان كاري راه هي ديفيرج. علاش؟ حيت اصلا الشرط الاول هي الليميت ان الى بلس انفيني ديال ان كاري كتعطينا بلس انفيني ما كتعطيناش تخالف الصفر. دونك هذه راه ديفيرج. اول مره نصحح اناليز ولكن صراحه عمري فكرت نصحو نهائيا. المهم ما بغيتش نصحو حيت ندخل في مشاكل معكم لا هادي لا ماشي هادي لا هكا لا هكا لا هادي. المهم انا نخدم هادشي بطريقه قانونيه بلا ندوك اللعابي ولا حتى شي حاجه، طريقه ديال الكود فين وصلت. سي هادي كونفيرج الو هادي كونفيرج دونك خطا. سي ليميت ديال يو ان كتخالف زيرو الوغ هادي ديفيرج. حاجه باينه الا كان منطقش الشرط الاول راه صافي. دونك هذه هي الصحيحه. سي ليميت ديال هادي تخالف زيرو الوغ السيري ديال يو ان كونفيرج الضد ديال هادي المهم خطا. سي السيري ديال يو ان كونفيرج الوغ السيري ديال يو ان موان ان كونفيرج خطا. اصلا مدانا وقالك السول ريبونسي جوج صافي لقيتي هادي سالينا. كيفاش نبينو بان هادي خطا ايضا؟ واخا ناخدو السيري ديال واحد على ان كاري هادي كونفيرج كي نقصنا منها واحد غتعطينا السيري ديال واحد ناقص ان كاري واحد ناقص ان كاري على ان كاري. المهم ما عرفت كيفاش غنبينها، خصني شي مثال نيت يكون واضح. دابا هادي كيفاش نعرفو واش هي كونفيرج ولا ديفيرج؟ المهم الاساس ديالو انه خطا وسالينا. كيستيون 3 يعني بلا ما نطول هادشي. كيستيون 3 soit UN et VN de suite réelle telle que à partir d'un certain nombre n0 on a هذا supérieur à n يعني n supérieur à n0 عندنا u ل n ديما صغر من v ل n. اذا هنا عندنا ثلاثه ديال المهم حالات تاع الثاني. كيستيون 3 فيه الحالات. عندنا اول حاجه u ل n صغر من v ل n ياك صغر من في ان صغر من زيرو يعني هادي متقدرش تمشي لمعنى فين هادشي نحطو لك هنا زيرو باش يديرو ليها حد.
حد من التحت ما تهبطش للمنافين. دونك عندنا بضع حالات. عندنا يا يو لي ان غتكون كونفيرج، اقصد يا يو لي ان غتكون ديفيرج. نعاود نكتبها يو لي ان ديفيرج امبليك ان في لي ان ديفيرج، والعكس بالعكس. اذا في لي ان كونفيرج امبليك ان يو لي ان كونفيرج. علاش؟ اشنا هي ديفيرج بعدا؟ ديفيرج هي انفيني. اذا كانت هذه كتمشي لانفيني، راه حتى هذه غتمشي لانفيني. علاش؟ حيت هي كبر منها، كبر منها عاد تمشي حتى هي مع لانفيني، والا راه ماشي كبر منها. ثانيا كانت في ان كونفيرج يعني تمشي حتى لواحد الحد وغتوقف، او هذه صغر من في لي ان يعني غتكون صغر من داك الحد، الليميت ديالها غتكون صغر من داك الحد، والا راه هي ماشي صغر منها. دونك هادو اللي كاينين. لي ان ديفيرج في لي ان ديفيرج. في هاد الحاله خصك تحفظوا هاد الشروط طبعا. الا كان هاد الشرط فراه هادي ديفيرج الوغ هادي ديفيرج، هادي كونفيرج الوغ هادي كونفيرج، والعكس لا. درنا هنا امبليك كما كتلاحظوا معايا. امبليك رياضيا كيعني ان هادي الا كان هذا فراه غيعطينا هذا، ولكن واخا يكون هذا راه ما غيعطيناش هذا. امتى كيكون هذا غيعطينا هذا؟ الا كان عندنا الرمز ديال يكافئ هو كتكتب بحال هكا. اما هنا عندنا امبليك ماشي يكافئ. صافي. امبليك يعني العكس ما كاينش العكس تماما. اذا نجيو لهاد الشيء هنايا بنفس الطريقه. الى ان كونفيرج الوغ حطو هادي جنب كيبان بجوج. اذا عندك الى ان كونفيرج، الى ان كونفيرج واخا ايوا الى ان كونفيرج الوغ يعني امبليك هذا كونفيرج. لا، حيت انا امبليك لهاد الجهه ماشي لهاد الجهه. دونك هادي خطا. الى ان ديفيرج، الى ان ديفيرج امبليك في لي ان ديفيرج، في لي ان ديفيرج. دونك صحيحه. الى ان كونفيرج، الى ان كونفيرج الوغ في لي ان ديفيرج. يا سيدي الى ان كونفيرج يعني الى ان كونفيرج امبليك ان في لي ان ديفيرج. لا ما كاينش هاد الشرط. دونك ندوزو لباقي الشروط. عندك الى ان في لي ان ديفيرج، في لي ان ديفيرج امبليك ان الى ان ديفيرج. لا، هادو دون ميم ناتور. لا ما عندهمش ميم ناتور حيت ما متساوينش، وما عندهمش ميم ناتور. يعني تقدر تكون هادي ديفيرج وتكون هادي كونفيرج. صافي سالينا. تو اسيغاسيون سون فوس. مدانا لقينا وحده صافي. Depuis, on va chercher. D'abord, ننتقلوا question رقم 4. Soit il fait une fonction continue sur le majal اللي هو moins AA avec A supérieur à 0. Alors si f i am hyper إلا كانت f pair. أول حاجة نشرحوا هذا الشيء عاد باش تفهموه. أولا إذا عندنا رابعا دابا ياك رابعا عندنا جوج انواع ديال الفونكسيونات، هي بيغ اي امبير، وكاينه الثالثه اللي هي ماشي بيغ ماشي امبير. صافي ديما كاين الحاله الثالثه اللي هي ماشي هكا. عندنا فونكسيون بيغ. فونكسيون بيغ بالنسبه للفونكسيون بيغ، وهنا بالنسبه للفونكسيون امبير. الا خدينا واحد القيمه هنا ما خديناها نفس القيمه اللي هي ياك، فإن فونكسيون بيغ غتكون بحال قلتي بحال هكا. فونكسيون بيغ. فونكسيون امبير اللي خدينا ما خدينا هنايا فراه غتكون بحال هكا. المهم ها ما صافي. دونك الا بغينا نحسبو انتيغرال ديال هاد الفونكسيون اف،
لي اكس اللي هي بيغ زيد اكس ياك. اشنا هو انتيغرال؟ شنو المعنى ديالو؟ المعنى ديالو هي السيرفاس. اذا هي السيرفاس اللي كاينه هنايا كامل. دابا الا خدينا هاد الجهه مع هاد الجهه غنلقاوهم متساويين في السيرفاس، يعني هاد السيرفاس هي متساويه مع هاد السيرفاس لي هنايا صافي. دونك هي جوج، هي ما حتى ا، هي جوج الانتيغرال من زيرو حتى ا، ناخدو من زيرو ا زيرو حتى ا ديال اف لي اكس ديال اكس. اذا هذه بالنسبه فونكسيون بير. بالنسبه للفونكسيون امبير، الانتيغرال ديال فونكسيون امبير ديال اكس ما ا حتى ا هو السيرفاس اللي كاينه هنايا زائد السيرفاس اللي كاينه هنايا. كما كتلاحظوا هاد السيرفاس نازله لتحت، اذا هي سيرفاس سالبه. هنا سيرفاس فوق هاد لاكس دي زابسيس لاكس دي زابسيس، وهنا لاكس دي زوردوني. لاكس دي زابسيس يعني فوقو، اذا هي بوزيتيف. دونك هاد السيرفاس نيجاتيف وهاد السيرفاس بوزيتيف. وهنا اس كتساوي هاد اس، يعني اس القيمه المطلقه ديالهم متساويين، يعني كان نفس السيرفاس هنايا هي اللي كاينه هنايا، غير هو هادي نيجاتيف وهادي بوزيتيف. دونك الا بغينا نديرو المجموع ديالهم فراه غتعطينا زيرو صافي. ويعني هادي امبير وهادي هي بير وهادي هي امبير صافي. دونك نقولوا عليها ما حتى ا ديال اف لي اكس الا كانت امبير هي زيرو، ما حتى ا ديال اف لي اكس ديد اكس ديال اف الا كانت بير زوجيه، هادي فردي يعني داله فرديه داله زوجيه. فونكسيون بير فونكسيون امبير هي جوج مضروبه في سيرفاس من زيرو حتى ا صافي. داكشي كاين، هي نفسها جوج مضروبه في سيرفاس من 1 ا حتى لزيرو، مكاين حتى شي اختلاف. راه كناخدو من زيرو حتى ا صافي. دونك دابا شوفو في هادو شوفو شكون هي الصحيحه. اذا لا عندنا بيغ هادي غتكون كبر من زيرو ماشي بالضروره، يقدر يكون يعني هذا انا غير رسمتو بوزيتيف، يقدر يكون بحال هكا ديك ستيلو صافي سالا. المهم مع واحد اخر ترى ياك هما تقدر تكون بحال هكا. هي نفس السيرفاس فونكسيون بير ياك، وهنا السيرفاس تحت من هاد لي زابسيس دونك راه نيجاتيف. دونك ما كانش شي حاجه كتقول انها بوزيتيف، دونك خطا. هادي قلنا هذا خطا، ها هي. دونك بصحيحه سي اف اي امبير الوغ المهم هادي صحيحه، دونك الباقي خطا صافي باينه. هادي امبير هادي ديال بير ماشي ديال امبير، شرحنا دابا نيت هادي فورمول ديال لي بير ماشي لي زامبير، دونك خطا. البير هو هادي ديال لي زامبير ماشي ديال البير. امبير الوغ نو ايكال زيرو ماشي سوبيريور ا زيرو، هادي ايكال زيرو ماشي سوبيريور ا زيرو. تو المهم لو غايون دو كونفيرجون دو لا سيري اونتيير هادي ديال هاد السيري اونتيير. عندنا ا ان ديالها هو ناقص 3 اس ان على ان فاكتوريال، يعني ناخدو هذا غنديرو الليميت ديال ناقص 3 اس ان بلس 1 sur n plus 1 factoriel fois n factoriel sur ناقص 3 اس n، يعني هي الليميت ديال a n plus 1 sur a n. دابا خدينا a n هي ناقص 3، إلا خدينا a n هي ناقص 3 اس n على n فاكتوريال، فراه a n plus 1 على a n هي ناقص 3 اس n plus 1 على n plus 1 فاكتوريال فوا n فاكتوريال sur ناقص 3 اس n. دونك دابا يمكن ليا نختزل باش نختزل مثلا عندنا هنا ان بلس 1 فاكتوريال. شنو هي ان بلس 1 فاكتوريال؟
ان بلس ان فاكتوريال